ناس ما يعرفون يتحجون. هل احنا اذا صار لنا شيء، يعني انا اليوم اتكلم اقول عوار ايدي او طيحه ايدي او ورم ايدي من الحسد، ما يصير. انا okay، قضاء الله وقدره. بس.